لو فينا نتخلص من الكذب، لأنه الكاريكاتير بيفضح دائما الكذب. مؤسسة بيير صادق بتقدم الحفل السنوي الأول لجائزة ريشة بيير، La Plume de Pierre، الخميس 2 آذار 6:30 المساء، مباشرة على LBCI وال LTC.